يحل أهل جدة السعودي ضيفا على الوحدة في 10 من مساء يوم الجمعة ضمن لقاءات الجولة 27 من الدوري السعودي على ملعب الأمير عبدالله الفيصل في جدة، خوفا من إقامة اللقاء بمكة المكرمة للتزاحم نظرا لتزامن توقيت المباراة مع ليلة 27 من رمضان. وجاء تشكيل الأهلي المتوقع لمباراة اليوم في حراسة المرمى إدوارد مندي، بينما في خط الدفاع بسام الحريجي ودمريال وإبنيز والعمار، ويأتي في خط الوسط المكحد وكيسي وفيرمينيو، وفي الهجوم رياض محرز وفراس البريكان وماكسيمان. أعلنت رابطة الأندية عن اختيار كل من هدف فراس البريكان مهاجم الأهلي في مرمى الاتحاد، وهدف كريستيانو رونالدو مهاجم النصر في مرمى أبها، وهدف سالم الدصري في شباك الأخدود، من أجل بدء عملية التصويت بين الجماهير لاختيار الهدف الأفضل في الجولة 26. ويتصدر كريستيانو رونالدو جدول ترتيب الهدافين في الدوري السعودي برصيد 29 هدف، ويلاحقه متروفيتش مهاجم الهلال في المركز الثاني برصيد 22 هدف. قررت لجنة الحكام بالاتحاد السعودي لكرة القدم تعيين الحكم محمد الهويش للقاء الأهلي أمام الوحدة اليوم. وصل النادي الأهلي للفوز رقم 87 في استاد الجوهرة من أصل 132 مباراة خاضها في هذا الملعب تاريخيا، ويعد النادي الأهلي أكثر فريق فاز في ملعب الجوهرة تاريخيا عقب انتصاره أمام الاتحاد في الديربي. واصل النجم فراس البريكان تألقه برفقة نادي الأهلي بعد أن كان صاحب الفضل في الفوز الذي تحقق خلال المباراة الماضية أمام الاتحاد. البريكان سجل هدف المباراة الوحيد ليقود فريقه مرة أخرى إلى الانتصار وحصد ال3 نقاط. إليكم أبرز أرقام اللاعب هذا الموسم: الأهداف 14 هدف، التمريرات الحاسمة 6. يخشى البرتغالي خورخي خيسوس المدير الفني لفريق الهلال من خسارة خدمات لاعبه البرازيلي ملق في المواجهة الهامة ضد الأهلي، ويحل فريق الهلال ضيفا على نظيراه الملكي في لقاء هام يوم الجمعة 19 إبريل الجاري ضمن منافسات الجولة 28 من الدوري السعودي، ويواجه الهلال خصمه الخليج في الجولة 27 من الدوري للمحترفين اليوم الجمعة الموافق 5 إبريل. ومن المنتظر أن يشارك اللاعب بشكل أساسي أمام الخليج في تشكيلة الهلال، لكن يجب عليه تجنب الحصول على بطاقة صفراء.